الا كان موجود راه تيهبط حتى ل 10 دراهم، حتى ل 7 دراهم، ولا كان غالي راه تيوصل ل 20 درهم. اما بالنسبة للحوت، الحوت الحمد لله راه كما تعرف المغرب راه بلد الخيرات، الحوت راه موجود. المشكل اللي كاين هو الاقبال الكبير على الحوت، خصوصا في الصيف. اللي كاين هو ان جميع المناطق في المغرب تتحود على الحوت ديالها، فهمتيني؟ ما تيبقاش يجي الحوت من الشمال يهبط لبلاصه واحدة اخرى، والحوت الجنوب تيتقطع في اكادير وتقطع في مراكش، وتيكون الاقبال كبير على الحوت في الصيف، عليها تيغلى الثمن ديالو. يعني الميرنا ما بين 60 درهم 70 درهم. ال sole اللي فيه المشكل، ال sole غالي هذا العام والعام الاخر داز ال sole غالي، ال sole ما تينزلش على 100 درهم، وال sole noir داير 130 درهم. الكرامة تتلعب في 110 120 درهم، ولا هبطت تتهبط ل 90 درهم. بالنسبة للحوت القشرة automatiquement دابا المشكل اللي كاين هو حيت تيخرجوا الروطاله، تيعطيوهم الكوطه ديال الروطاله اللي يصيدوا عليها، الحوت القشرة تيرتفع. كاين بعض الانواع القشرة اللي هبطت مؤخرا، هبط الدبدوب وهبط هذا ل 70 درهم 75، وانما la dorade غالية، الزريقه غالية دايرة 130 140 درهم في السوق. بالنسبة للغلاء ديال السوق، لان دابا الحوت تيقلال. المغرب تيتفرق على ثلاثة ديال المنطقات، كاين المنطقة الشمالية والمنطقة الجنوبية والمنطقة الداخلية. دابا كل بلاد اللي تتصيفط لنا الحوت في وسط الصيف، في الشتاء تتصيفط لنا الحوت المرسى، تيوليو يبيعوا الحوت في اكادير، تيبيعوه في بلادهم، طنجه تيبيعوا، الشماليين تيبيعوا الحوت في بلادهم، والداخل تيبقى شوية الحوت تيدابزوا عليه داك الصحاب الداخل، داكشي باش يقل، لان عندهم هما les hôtels وعندهم ال tourisme بزاف، داك الحوت ما تيقدوهمش، يدخلوا معنا مع صحاب الداخل وتياخذوا الحوت معنا، هما تيزيدوا فيه، تيقلال الحوت. وكاين عاوتاني الراحة بيولوجية، كاين دابا يخرجوا الزيز، الحوت تيقلال، تيولي دابا غير تيمشيو يصيدوا الاخطبوط، تينقص الحوت. الصيف كيكونوا شوية ديال الناس بحال الحوت ديال الشمال والحوت ديال الجنوب بحال ديال اكادير، كاين عندهم البراني، كاين الناس ديال ال vacances، كاين الناس وكاين السياح، كاين الحوت ديالهم الله تيقدوهم، فهمتي؟ ما تيكونش عندكم الفائض باش يجي للدار البيضاء، هي اللي كتسمى اللي كيتجمع فيها الحوت ديال المغرب، يعني تيكون ناقص. هادشي اللي كاين. ما سائر الايام تيكون الحوت دابا واخا هكاك راه باقي شي شوية، بحال الميرنا اليوم راه كاينه الثمن ديالها راه ما بين 60 درهم و 70 درهم، راه كتوصل حتى 90 درهم. وكاين شي حوت اللي عليه الطلبة ديال الفنادق وداك الشيء اللي ديال السياحة اللي طلع بحال السان بيير، بحال la lotte، بحال هذوك ما كاينينش، قلال تيستعملوهم صحاب الفنادق وصحاب، والسرديل تا هو قليل تيتخدم في les sandwichs وهادي. والحوت اللي في الصيف الازمة ديالو هو اللي شي منطقة الحوت ديالها الله تيقدها. خويا عاد دخلنا دابا ال marché هنايا، لقينا ال sole هنا ب 150 درهم، لقينا الميرنا 100 درهم. داك السرديل ديال السرديل اللي تنقضيو به الغرض ولا ب 32000 فرانك، 35000 فرانك، ولا ب 500 ريال، 20 درهم، تيتنقى ما تيبقى فيه والو. وهذا الشيء راه ولا خويا، هذا الشيء راه ولا بزاف كاع. مول اللحم تيزيد، مول الحوت تيزيد، ما كلشي تيزيد، كلشي ولات عنده الزيادة هنا، كلشي عنده ولات الزيادة، ولينا غير تنشموا واقعي، راه داخلين تنشموا الحوت وتنخرجوا في حالاتنا، هذا الشيء اللي كاين. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.